هذا on est champion d'Afrique. Histoire la coupe كانت ديالنا وهي ديالنا. السلام عليكم. هو le champion d'Afrique اللي تلعبنا في المغرب. ويا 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 الله يا شهيدات، الله يبارح لينا القدر. ياك انا بغيت نعرفكم شنو دعيتو باش يجي الخار هذا. On est champion d'Afrique. انا اذا كنضحك والله مازال ما متيق. On est شوف وبالاخ بلا قوة les histoires، la coupe كانت ديالنا وهي ديالنا. السلام عليكم. بلا داكشي ديال هذا من الضجيج خرج من ال terrain، هذيك الدصاره خرجت فيهم ديما بغيت ديما شاو و coupe du monde جايه، coupe du monde. شوفوني شتي هادي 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 جوج. صافي ما بقى ما يتقال، حيت الحق رجع لماليه وديما ولا عزاء للحق. السلام عليكم. واش اخباركم باللي يلاه دابا déclara ان المغرب هو افريقيا، وباللي السنغال خسروا الماتش فوق 3-0، وباللي المغرب officiellement هو le champion d'Afrique اللي تلعبنا في المغرب. هادشي ماشي هضره خاويه، هادشي تقال في le site officiel ديال la CAF، CAF Online، وقال فابيو رومانو هاد واحد 5 ديال الدقائق ولا 10 ديال الدقائق دايرة بالبال. دابا غادي نردوا وليد الركراكي ولا كيفاش؟ السلام عليكم. دابا بغيت نتشاور معاكم. ما كندير ستوريات بزاف، ما بقيتش كنديرهم بزاف. ديك شحال من واحد داك النهار صيفط ليا قال لي تلاقيتو بقى، قال لي السلام بخير، علاش بقيت كدير ستوريات؟ وليت كنحط contenu، نسيت ستوريات. Mais كنبغيش نبارطاجي. نقول لك ما غاديش تجيني نبارطاجي مع شي حاجة ما عندها حتى شي علاقه. فكرت في واحد ال concept ديال، ماشي concept، غير ديالنا، كل ليلة غنحط شي anecdote ولا شي لعبات، دوك des anecdotes اللي تيكونوا ولا القصص اللي تيكونوا في شكال كابرين، كتكون هي حاجة عايشه انت حياتك كاملة وانت عايشه، ولكن ما عرفتش القصة من وراها. نقدر نبدا نحطها في ستوريات. اش بان لكم؟ اخوان، معروف واحد اللعيبة واش لابس شنو؟ بلا كذوب بلا كذوب، قولوا لي. يلا غيره. والاغنية الرائعه، الاغنية ديال الربح ديال la coupe d'Afrique، حيت حنا دينا coupe d'Afrique. من شنو كيقولوا في ديال اللي صايب الاغنية اللي دير distribuer داكشي ديال سفيان ازي واحد. اخوان، الاغنية تلاحت كبير واخيرا ساكت هاد النهار، بلا ما نقول لكم بالبلوب ديال انا سخفت. الاغنية في story البارح، قلت لكم الاغنية اللي في spectacle البارح. شوف شو سبحان الله، وكانت كامل ما تحضرش spectacle، ضروري يجي كاين عندنا في spectacle. اقسم بالله تهرب ليا. انا كنت معروض l'avant-première باش نتفرج واحد الفيلم زوين بزاف. دابا شي ما عرفت شنو وقع، تمونطي اغنية لايحه كل شو سبحان الله.